مرحبا بكم في القناة تاعي. هذه القناة اللي تساعدني في كل ما يخص المرأة بصفة عامة والجزائرية بصفة خاصة. إذا راكم جداد ما عليكم غير تابونيو في لاشين تاعي وتفعلوا الجرس بفضلكم وتساعدوني بالتعليقات تاعكم وبليجان باش تزيد تشجعوني ونقدم لكم كل ما هو مفيد لكم. مع ليا غير نقول لكم اتمتعوا بالفيديو اللي جايه وباي باي. السلام عليكم البنات، جيسبر راكم كامل لاباس. الوغ اليوم حبيت نهضر لكم على لا روتين تاعي نتاع شعري. مي قبل نفتحوا اون بارونتيز. الوغ راح نهضر لكم على لا فيديو نتاع ريما، نتاع التصديره نتاع ريما. صرا عليها بلا كبيره وصح نستعرف باللي يفالي با نحط لا فيديو تاعها سون لا بيرميسيون تاعها. وانا كي شفت لي فوتو تاعها وخدمت هذاك لو بتي مونتاج، انا فريمون خدمته باسكو عجبتني التصديره تاعها، حاجه مخدومه بكلاس، ماشي غاليه، ماشي تاع الزخ والفوخ، ما كثرتش وجات ما شاء الله جات توب. ونقول لك حاجه ريما راكي تسمعي ربي يهنيك وربي يكمل لك. انا ما كنت نحوس على لي زابوني، ما كنت نحوس على لي فيو، وفرانشمون j'attendais pas باش هذيك لا فيديو تلحق هذاك لو نومبر دو فيو. وزيد وماشي لو نومبر دو فيو كيما ايتوني، سي لو نومبر دابوني. انا راني في عامين ولا في ايتوني، سي لو نومبر دابوني و لو نومبر دو كومونتير يقول لي راهي زعفت، راهي منا. انا ما شفتش سناب، انا ديزاكتيفيت سناب، ما عنديش سناب. مي وشنو راني درتو وراني بعثت لريما ان ميساج. انا لو بروبليم اللي عندي كو صح كي كنت ندير لو مونتاج تاع الفيديو تاع ريما، je me suis dit mais quand même je dois avoir la permission نتاعها. رحت لا باج فيسبوك ما كانش لا ميساجري تاع لا باج فيسبوك تاعها الي ديزاكتيفي. خدمت ديك لا فيديو بالك واحد 2 جور ولا باش عاد بوبليت ديك لا فيديو سور يوتيوب. مي قلت انا لو بوت تاعي خممت بلي برومييرمون ريما سي ان بيرسوناج بوبليك، دو لو فات لي لي فوتو تاعها راهم في لي باج فيسبوك. دونك qui dit Facebook dit YouTube. Je vois pas la différence entre Facebook ou YouTube. Mais j'ai écrit un commentaire اللي راه épinglé في la vidéo تاع التصديره تاع ريما. معليش نعاودها دوكا. Premièrement ريما راكي تسمعي فيا، الا راكي حبتني نسوبريمي لا فيديو ارواحي، راكي تعرفي الايميل تاعي، راكي تعرفي لا باج فيسبوك تاعي فيها لا ميساجري مفتوحه، كتبي لي نعرفك بلي نتيا، كتبي لي و جو سوبريم لا فيديو. انا قلت لكم مانيش هنا pour faire des problèmes. Deuxièmement les abonnés غير اللي تابوناو بثبت لا فيديو تاع ريما، ما راكوش هنا بصفه عليكم. انا مانيش نحوس على لي في ومانيش نحوس على النومبر دابوني. الا ما عجبكمش لو كونتوني تاع لا شين تاعي vous êtes libre de se désabonner. انا j'oblige personne à me voir ou à voir le contenu que je présente. D'ailleurs انا ما عنديش لي مويان بزاف، ما عنديش لي مويان باش نشري دي برودوي، مي كوميم عندي هذاك لو بليزير تاع être youtubeuse. Donc j'essaye de faire ce que j'ai avec le moyen, les moyens que j'ai. Mais كاين بنات اللي يعايروا جو سي با يعايروا اللونغاج تاعي، معليش كامل نهضروا فرونسي كاسي. معليش اني هنايا قلت بالك نتعلم، بالك بالعقل نهضر مليح. ما عجبكمش vous vous désabonnez tout simplement وخلاص. داكور دونك نغلقوا لا بارونتيز. واليوم حبيت نهضر لكم على لا روتين كابيلار تاعي، ما روتين كابيلار. دونك انا الحمد لله عندي شعري شباب الحمد لله. وشنو فيه ان بروبليم اللي راني نديكوفري فيه صافي واحد 2 ans ولا 3 ans دوبوي لاكوشمون تاعي، من بروميير اكوشمون، كو لي شوفو تاعي ما ولاوش يبريو. سي فري que mort l'accouchement c'est tout à fait normal, soit une chute immense. D'ailleurs elle دايرت لكم une vidéo على واش كنت ندير باش نقصت لا شوت تاعها ومن بعدا مي ابري الحمد لله نقصت لي هذيك لا شوت. مي وشنو شعري ما بقاش يبريي. جو رماركي كو هذيك لا بريانس تاعي تاع شعري ما بقاتش، ولاو لي شوفو تاعي تيرن ما فيهمش ليكلا، ما فيهمش لا بريانس. دونك تبعت واحد لا روتين هادي ودوك نتبعوها بتي ابتي. دونك تو دابور ندير ان بان دويل. انا توجور ندير ان بان دويل. واش ندير فيه هذا لو سيروم اندريا دوتي
lisse plus هذا pour les cheveux colorés. انا ندير هاد لو سيروم ونزيد نخلط معاه زيت الخروع نخلطهم ونديرهم في شعري. بيان سور جو لي ابليك بهادو بون اسمها تنزل حاجه هكا تنزل pour activer la circulation sanguine في فروه الراس. دونك ندير هادي وندير هاد المزيج تاع هذا لو سيروم اي لويل ونخليهم في شعري ساعه زوج ثلاثه سا ديبون. جينيرالمون ما نباتش بيهم مي نخلي ساعه زوج ندير ساشي ومن بعد ندير فولا باش يسخن مليح ونخليهم في شعري لو ماكسيموم. من بعد كي نكمل نغسل شعري. بون انا نغسل شعري دو فوا باغ سيمين. نهار نكون دايره هاد الماسك نغسل بهذا لو بوتي مارسيي تاع بريانس اي نوتريسيون فينيغر aux 3 fleurs et lait d'amande. هذا il est pour cheveux ternes et épais. Soi-disant il illumine et sublime. Bon هذا c'est la deuxième bouteille تاعي درتو ديجا وكملتو. دونك قلت لكم كي نكون دايره لو ماسك ندير هذا نغسل بهذا تاع لو بوتي مارسيي. داكور دونك قلت لكم هذه سي لا دوزيام بوتاي تاعي. فرانشمون رماركيت بلي ماشي اون بريونس كيما كانت مي كاينه اون سيغتان بريونس اللي تولي في الشعر. الشعر يولي شويه بريون. دونك كي ندير البان دويل ندير في لو دوزيام غانساج اللي ما نكونش دايره البان دويل. انا البان دويل هذا نديرو خطره في السمانه. الوغ لو دوزيام غانساج اللي ما نكونش دايره فيه لو بان دويل نستعمل كوم شامبوان هذا تاع لوريال اوت اكسبريس soin pur et botanique. Donc c'est pur color, système soin couleur sans sulfate. Il est censé être pour les cheveux colorés. Donc là le marquito généralement c'est les cheveux colorés huma qui perdent leur brillance. Ou la brillance elle est sollicitée les cheveux colorés. Alors on installe le traitement pour cheveux colorés sachant que mes cheveux sont pas colorés. D'accord? Alors نغسل بهذا le shampoing. ونزيد مع هاد لابري شامبوان تاع لو شامبوان اللي فات. هذا راني في النص راني قريبه نكملو. الوغ هذا سي توجور لابري شامبوان تاع لو بوتي مارسيي تاع سو ديزون بور لي شوفو تيرن اي سون اكلا. الوغ في الدوزيام رانساج دو فات كو شعري ما يكونش مزيت ندير هاد لابري شامبوان وين ماركيت بلي فريمون يزيت الشعر. و je dis que c'est pas un après shampoing, c'est beaucoup plus en sorte qu'une bombe. Donc voilà. Alors انا généralement نخلي شعري ينشف à l'air libre. C'est rare وين ندير lisseur ولا séchoir, vraiment c'est rare. Alors mais généralement ندير معاهم هذا l'huile prodigieuse. C'est une huile sèche multifonction pour cheveux, corps et visage. Donc ندير شويه نخلطها نخلي شعري ينشف شويه بلاغ ليبر. من بعدها الا ندير ليسور ندير ليسور الا ندير سيشوار سينو نجم نخليه ينشف على l'air libre وحده. الوغ انا كي نكون سو لا دوش جينيرالمون نغسل بهادي. انا نحب نسلك شعري سو لا دوش. سي فري يقول لك سي ديكونسيي سي منا مي معليش انا نستعمل هادي سو لا دوش. كي ندير الزيت نستعمل ce genre de brosse هادو اللي يكونوا هكا. دونك هادي نستعملها مع الويل وكون دايره لو بان دويل تاعي. راكم تشوفوا كيفاش جايه. كي نكون دايره لو بان دويل تاعي نغسل نمشط بها شعري افيك هكا ندير دي بتي موفمون باش ناكتيفي لا سيركولاسيون سانغين الدوره الدمويه في فروه الراس. اي افون دو تيرميني بيان سور انا نهضروا على لا روتين كابيلار. انا عندي دي شوفو تري تري غرا. شعري مزيت en fait c'est وجهي مزيت شعري مزيت généralement يكون le tout. alors je vous conseille les filles بهادو les shampoings 5 تاع les Baptiste. انا نبغي هذا سيت le vert سيت le marron mais je préfère هذا c'est l'original si je me trompe pas. donc هذا je vous le conseille باش تستعملوه il est top et sim. donc voilà هذه هي لا فيديو تاع اليوم. j'espère تكون عجبتكم. إلا عجبتكم لا فيديو ديروا دي بوس او نو وما تنساوش تابونيو في لاشين تاعي ودخلوا لي ان بتي كومونتير و فو مونكوراجي. إلا عندكم دي كومونتير قولوهم لي. إلا عندكم d'autres solutions pour la brillance des cheveux vas-y je suis prenante. et معليا غير نقولكم تبقاو على خير وتهلاو في روحتيكم. باي باي.